السلام عليكم. اليوم رانا ل 18 جانفي 2015. درجة الحرارة 2 فوق الصفر. اليوم نحكي لكم على نحكو على سقساوني على ليزيكول بريمير، على لي زونفون اسكو يخافوا عليهم ما يخافوش عليهم، النجاح تاعهم. نقول لكم انا على حسب واش لاحظت، راني هنايا 3 سنين ونص نشوفها في ولادي. اولا اولاد المغاربه مغاربه ماشي معناتها لي مارك، تونيزيان الجيريان ماروكان، ولادهم دائما ناجحين. علاه ناجحين ولادهم؟ باسكو الوالدين تاعهم، حنا الوالدين شغل اطاشي بزاف لولادنا، نحرصوا عليهم. ارواح قريت ما قريتش، واش ما قريتش ارواح دير هذيك درت واش ليكزام اسكو ما درتش هذيك. المهم نوقفوا عليهم باش يقراو بيان. بار كونطر الاخرين لي كيبيكوا نو، كاين كالكو كيبيكوا لي زعما يهتموا بولادهم، نهار كامل هما خابطين، نهار كامل هما الاخر سي كيفي جينيرالمون لي كيبيكوا لا موين تاعهم يحبسوا في سانكيام سكوندير. بون هنا البريمير كاين سنه اولى، كاين بريسكولير سي 5 ans. يكون وليدك عنده 5 ans يدخل يقرا في بريسكولير. كاين جماعه جايين يقول لي وليدي راهو في سنه رابعه في الجيري، واش يقرا هنا واش يبدا في الكندا. هنا ما تشوفش، هنا ما يشوفوش واش كان يقرا في الجيري سنه رابعه ولا كان البرومي في لاكلاس، ولا يقول لك جيب لي باش انا كارنيت دو كلاس تاعو باش نشوفوا له. لا هنا يشوفوا لاج، يقول لك شحال في عمره ويديروا له التيست شحال في عمره. باغ اكزومبل وليدك كان يقرا سنه رابعه في الجيري وفي عمره مش عارف انا دخل 5 سنين ليكول، مش عارف انا صار سنه رابعه شحال يكون في عمره باغ اكزومبل، مش عارف انا 9 سنين ولا الاخر. سي كيفي كي يجي هنايا يشوفوا لاج تاعو كيما قلنا 5 ans. بريسكولير هنايا 6 ans سنه اولى، 7 ans سنه ثانيه وهي رايحه. هنايا بريمير فيه 6 ans يقرا السنه الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه، ومن بعد يروح يقرا في السكوندير فيه الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه، من بعد يروح للسيجاب. السيجاب كيف قلت لك لي كيبيكوا، ما قلت لكم لي كيبيكوا دائما يحبسوا في سكوندير 5 يخرجوا من ليكول يدخلوا، حبوش يكملوا في السيجاب يروحوا يخدموا ولا يبطلوا ولا. المهم سي بور سا كي تروحوا تقراو في لي سيجاب، راني نهضر على لي زادولت، كي تروحوا لي سيجاب تلقاو بزاف لي كيبيكوا حبسوا في 5 اني سكوندير، باسكو باش تقرا في السيجاب بور ا او سي ولا نداك يدموندو لكم مينيموم سكوندير 5. بعد نحكي لكم على ليكيفالونس تاع لي ديبلوم. سي كيفي يدموندو سكوندير 5 باش يقبلوكم يعني. وباش كي تلحقوا هنا ولادكم تسجلوهم، دو رونديفو عند لا كوميسيون سكولير. لا كوميسيون سكولير سي كوم كيما نقولوا في الجيري لاكاديمي تاع التعليم، لاكاديمي كيما حنا نقولوا مديريه تاع التعليم. هنا يعيطوا لهم لي كوميسيون سكولير. تدو رونديفو، قال عندي طفل مش عارف انايا في عمره 9 سنين باش يدخل يقرا هنايا بريمير، لازم تدي رونديفو باش يجوز ان تيست. بعد يعيطوا لك باش تجوز التيست. تروح وليدك ولا بنتك تدخل اون كلاس هكذا وحدها، يجي بروف يسقسيها دي كيستيون كذا من الاخر، يعطيها تكتب كذا من باش يدير تيست دو فرونسي. وبور لي كرون لو اعلم يديروا لهم تيست دو فرونسي والمات. اللي اكثر من 10 سنين ولا 12 سنه يديروا لهم تيست تاع المات وتيست تاع الفرونسي. ولا لقاوهم بيان في الفرونسي، ماشي بيان ولا لقاوهم بيان، سي كيفي يدخلوا ديريكت الريغولي، يقراو مع الريغولي، معناتها ما يدخلوش ان كلاس سبيسيال. ولا لقاوهم فابل يدخلوهم ليكول داكوي هذا شغل يتلاقى مع جاليه واحده اخرى، مع الشينوا مع السما اللي ما يعرفوش كاع الفرنسي، مع خاطيهم كاع فرنسي. مي ما تقلقوش على ولادكم وما تعلموهمش الفرنسي في الجيري ولا في بلادكم، ما تعلموهمش فرنسي باسكو في بلادكم علموهم العربيه، علموهم القواعد، علموهم باسكو هنايا اون فوا هنايا 5 موا 6 موا يتفاساو. انا صارت لي ولادي العربيه تفاساو ولا ما يهضروش كاع العربيه ولا يهضروا غير الفرنسي في الدار، باسكو هنا عندهم واحد كيما نقولوا واحد الميثودولوجي تاع التعليم تري فور، يدوها غير اللعب، نهار كامل هما يلعبوا ويقرلوهم سي كيفي يتعلموا بالخف الفرنسي. سي كيفي ما تقلقوش على ولادكم ولا كانوا فابل في الفرنسي ولا نو سي با غراف، علموهم العربيه. او كونترير علموهم العربيه وحرصوا باش يتعلموا العربيه ولا اللغه الاصليه الامازيغيه ولا مانيش عارف
لغة كما نقولوا لغة تاع الجدود ما ينساوهاش. هذا ميك هذه هي. تما ولادكم ما تخافوش عليهم. وكاين واحد الجانب واحد اخر يقول لك ولادي يكبروا يروحوا لي وكذا منا. انا نحكي على الجيريا ونحكي على نفسي شخصيا. هذه الشجره شوفوا كيف دايره، تقول لكم مرحبا بكم. المهم قلت لك نحكي على نفسي. ديكرا وليدك خاف عليه في الجيري، نهضر على الجيري باسكو لا راه دوكا ولاو دراري صغار لا دروغ كيما نقولوا التربيه راحت كاع على الاخر، ولات ديلينكونس، ولات كيما نقولوا تبدلت. ما كناش كيما حنا بكري نخافوا ونحترموا الكبير وما نسبوش تبدلت الجيري راهي كارثه. بار كونتر هنايا لا هنايا باغ اكزومبل مثال الله يبعد علينا الشر كيما يقول. في الجيري ولا شتي وليدك يتكيف لا دروغ ولا يدير حاجه خاطئه، عارف بلي خلاص الحبس راه يستنى فيه، معناتها لا بريزون يتسنى فيه، ماشي حاجه واحده اخرى وراح يضيع وكذا منه. بار كونتر هنا في كندا ولا شتي وليدك يتكيف لا دروغ ولا نورمال تلقاه يتكيف لا دروغ مي يقرا بيان نورمال سي با سا فو با دير بلي راح يدخل الحبس ولا لا. هذا واش نقول لكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.